عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في قناة المبروك كوزينتي. هي راحتي اليوم ان شاء الله غادي نصاوب معكم الدجاج بالتغميره بالبصله والزبيب، ونتمنى من الله يعجبكم هاد الطريقة اللي غادي نديرو. غير تابعوا معايا الفيديو. بعض المرات كيكونوا عندنا الضياف ولا جايين الضياف على غفله، يعني هاد الطريقة كيجي تبارك الله، يعني كيجي المهم تجي الماكله، يعني شنو نقول لك، يعني جينا يعني وافيه وفي الساعة كنوجدوه، يعني ما نبقاوش عاد ديك دير منا وما كيكونش عندنا الوقت، ولا جايين الضياف على غفلة ولا عندنا الضياف واليوم الصهد وبنادم عيان. ونتمنى من الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم وبصحتكم وراحتكم. ولا عجبكم ما تنساوش ال like وال partage وتشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد وشي commentaire زوين. وبصحتكم وراحتكم وعيدكم مبروك. وها هو الدجاج ديالنا وجدناه. نتمنى من الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. بسم الله. اليوم ان شاء الله غادي نصاوب معكم دجاج بالبصله والزبيب. نتمنى من الله الفيديو تاع اليوم يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش like وال partage وتشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد وشي commentaire زوين. بسم الله. بسم الله. كاس ديال الماء، غادي ندير واحد المزيد. الوليدات كيديروا السرطان لا ولا معده، وليدينا راه به كبروا به كانوا يطيبوا. المهم درنا كاس ديال الماء، درنا واحد الوين ماشي كامل، بصله ديال الثومه حامضه غير اللب ديالها، قزبر والمعدنوس مدقوقين ولا مطحونين، الملحة نقصو شوية كيكون الدجاج مغسول بالملحه، الهريسه ضويمه ضروري تاع السمن. الا ما عندكمش، الا بغيتو ديروا السمن ولا زعفران، ديال الزعفران الحر ديروا سكينجبير معلقه، البزار الكحل نص معلقه، العطريه ديال الدجاج ديروا معلقه شوية ناقصه، الخرقوم ديروا معلقه، التحميره ما كنديرهاش، القرفه غادي نشحر بها الدجاج. بسم الله. نحركو كلشي. يعني دابا غير كتمشي تقول لهم عطيني زعفران المهم، كيقول لك لا، يعني من الحانوت كيبيع، ولكن هما يعني مثلا واحد كيكون واقف لا راه كيدير ال cancer، كيدير السرطان. والدينا تبارك الله طيبوا به، كتبان دابا الام صغيرة على بنتها. صراحة عصبتني وحده ما تكفينيش نشري، قلت لي لا نتحداك راه كيدير المرض. قلت لها يما طيبت غير به كتبان صغيرة عليك. المهم غادي نشرمو الدجاج مزيان، نديرو هاد الشرموله تحت الجلدة ونعمروها لداخل. الصدر كيكون ناشف، فتحتو هكا وعمرتو لداخل بالشرموله صافي. هنايا غادي نخليها، دائما كنقولها لكم عندكم الوقت. خليوه الليلة كاملة، شرملوه بالليل وخليوه. ما عندكمش الوقت من ساعة الفوق. حسن شرملوه. بسم الله. هاد نجيب الطنجره، غادي ندير فيها الزيت، غادي نخليها تسخن. الزيت هي سخنت. بسم الله. باش ما تلصقش فيك الجلدة غادي ندير لها بحال هكا. الله اكبر. ونولي ندير لها هكا. انا نخدم بيك يا سيدي باش كتجيني الماكلة بنينه. وكنولي نقلباه وكنولي ندير له هكا باش ما تبقاش ديك الجلدة تشحر. وكنولي نقلبه صافي. كندير هاد الغليظ، سمحوا لي، هاد الشرموله، وهادي ندير البصله هكا. ونسيت القرفه، معليش ندير القرفه هكا من الفوق. التحميره ما باش نديرها دابا صافي. وهادي نغطيها، ما كنبغيش ندير بالمطه كتبان كنبان فيها انا. المهم هادي نخليها تشحر مزيان وكتطلق ديك ريحه القرفه. عاد ندير تنبغي ندير الماء، عاد ندير شوية تاع التحميره. هي الزبيب درناه في الماء وغادي نخليوه يرطب وخلاص. شنو بقى لنا؟ الدقة ديال السنيده هادي نديرها في التالي باش كيتحمر لي الدجاج في الطنجره، ما هاديش نديرو في الفران. ومن الاحسن هكايا ملي يكون الدجاج مقطع من الاحسن ما نديروهش في الفران. هاد شحرت البصله مع القرفه، شحرت البصله مع القرفه. شحر مزيان. ندير شوية تاع التحميره غير شوية غير باش كيعطيني اللون وصافي. صافي غادي نزيد واحد شوية تاع الماء. هنا اللي يطيب غير شوية، المهم كيدخلوا الطياب هكا قلبتو. وغادي نولي نرجعو كما كان. المهم نديرو على صدرو باش كندير الزبيب صافي. يعني نغطيها موردها الطيب. دجاجنا ها هو طاب. هذا الزبيب انا كنت رطبته في الماء، دابا هادي نديرو باش يطيب. القاسم اذا كانت هنا ما شفتوهاش المشاهدين. وهادي نولي ندير هاد المعلقة ديال السنيده فوق الدجاج باش يتحمر. ما كيبغيش اللي فيه السكر يدير العسل طبيعي. صافي هنايا هادي صافي هنا غادي نسد عليه وغادي نخليه. غادي نكون غادي ندير النار مهيله وهادي نديرو على النار. الدجاج ديالنا طاب. بسم الله. نمسحها هكا باش ما تهرسش. بسم الله. ها هو الدجاج ديالنا، الدجاج ديالنا بصل، هو الدجاج ديالنا بالزبيب والدغميره جا ما شاء الله زوين بزاف. شوف الدغميره ما شاء الله، تستاهلوها المشاهدين، بصحتكم وراحتكم. دائما ملي ديروا هاد الدجاج هكا يعني مهرس ولا هي هكايا مقسوم غير على جوج، يعني اللحم تاع الدجاج مقرب، يعني نقدروا نديرو غير سنيده من الفوق، سنيده ماشي سكر glacé، دائما كنقول سنيده ماشي سكر glacé، سنيده كتعطي بنه زوينة في نفس الوقت كتحمرو. شوفوا ما شاء الله جاي زوين، واحد المرقه واحد الريحة ما شاء الله. المهم نتمنى من الله الفيديو تاع اليوم يعجبكم، وبصحتكم وراحتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وما تنساوش ال partage ال partage ال partage، عافاكم عافاكم عافاكم. كلشي اللي كيتفرج الفيديو ما فيها باس، نديرو هكا قليب ولا المهم بارطاجيو الفيديو مع الاحباب ديالنا والاصدقاء ديالنا. سمحوا لي راني ضليت عيانه، ضليت الطبيب، شوفوا ما جيتش حتى 11:30 مستعد نوجد الغداء الاولى للمشاهدين، الزوجة لوليداتي. شفتوا الدجاج كيعطي اللون. يلا بصحتكم وراحتكم، تعاونوا معايا في ال partage. والسلام عليكم.